يا الله، السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ مثل ما طلبتوا نسوي مقلب بتيمور، ان شاء الله هسه راح اسوي لكم بيه مقلب الا اشرد، وراح اضربه بوكسات هيك عمره عتيم. حسوني. ها. صيح لي تيمور بسرعة. تعال قعد هنا. طفي هذا، طفي. خير يا ستار. خير ان شاء الله يا ستار، من وراك شنو يجي بس الضيم والطيح الحظ. امس جيت ترى، ما صار لي يوم من جيت لنا، صار لي شهرين ما موجود. صار لي يومين، صار لك شهرين ما موجود. حيدر عيب هاي السوالف، بطلها. يعني صار احنا ناس كلها تعرفنا وتعرف سمعتنا وتعرفنا ناس طيبين وما عندنا هاي السوالف. من تالي هسه والله أنا من تالي على اليوتيوب حيدر هيك النوب ويا بنات وسوالف مكسرة وطايح حظها. شنو يا عمو خير صار؟ ابو حسين لا تضحك. شنو؟ هاي. على اليوتيوب فضيحة تيمور وما ادري ايش اسمها هاي بنيه. من تالي حيدر صدق كذب، عفو عليك والله. سويت لك مكسورة؟ عيب هذا الحكي حيدر، عيب هاي السوالف. تعال اقعد خليني افهمك الموضوع شنو. شنو حبيبي والله شنو مسلسل؟ طب على اليوتيوب شوف شنو صار. هاي اوف اليوتيوب. اوف اليوتيوب. وين؟ أوف. بالانستغرام؟ انا شفتها ودزوا لي الفيديو، هسه اراويك اياه متخلص. والله العظيم زحمة وعيب. من تالي صدق كذب. طفي الجقار انا ابي يدخل قدامي. طفيه. بس دقيقة نفهم. هذا الانستغرام يمك والتليجرام وكل. يعني تدري اوصل الخبر الوالد؟ لا احتياج يوصل هسه. اقعد اقعد اقعد. ياسر رحمه الله والديك لا تدخل بيناتنا. يعني اكثر من 5 نفرات 6 دزوا لي الفيديو، فضيحة تيمور وفضيحه تيمور وفضيحه تيمور. ادري شو مسوي انا شنو الشبان؟ اسوي؟ انت عندك فضيحة ويا بنيه فاتح وياها live، ما ادري فاتح وياها كاميرا، ومسوي سوالف ما مسوي. سبحان الله سبحان الله. اي سبحان الله. بعد جروزه هذا. يدري بيه. شنو جروزه يدري بيك؟ شو ما ادري انا اخوك ما ادري بيك شو تسوي ما تسوي. ما ادريني. تيمور انت مسوي شو وانا ما ادري؟ قاعد انا قاعد 24 ساعة تصوير ومونتاج وطالع. راعي شعور العالم، راعي سمعة اهلك، راعي تدير بالك على روحك. شنو هذا الاستهتار هذا وطيح الحظ؟ من تالي عيب حيدر عيب، تنكسر قناتك وتنكسر شكلك تيمور وتيمور ويطلع بعدين ساقط، ما تستحي، ادب سز حيوان. لا وانت انا رسالتك تبقى يومين ما تجاوب. هو انا رسالتي ادز له message يظل يومين يلا يجاوب. وحبيبي والله شباب تدللون وعذروني، عذروني لين ضربته وطفت جقاره واخر باكيت عندنا. والمحلات معزله.